هذه القصة حصلت لي عندما كنت في 18 من عمري، وكنت في زيارة مع إخوتي إلى بيت أبي وزوجته. عندما دخلنا البيت وجدنا قطة صغيرة في حالة يرثى لها. كانت مقطوعة الأذنين ومنتوفة الشعر وتحمل جروحا في وجهها. أخافني منظرها كثيرا رغم أنني أحب القطط، فاقتربت منها قليلا وأخذت أربت عليها حتى جاء والدي. جلست مع إخوتي نتبادل معه الحديث ونطمئن عليه، ثم سألناه عن القطط فأخبرنا أن هؤلاء أولاده، ثم طلب من أحد إخوتي بأن يحضرهم، فأحضر قطتين، وبمجرد أن دخلا الغرفة بدا عليهما الخوف والاضطراب، فأمسكهما والدي ووضعهما في أحد الأركان، ثم بدأ يصرخ عليهما ويضربهما لكي لا يتحركان من المكان، وبعدها بدأ يداعبهما بشكل غريب. حزنت عليهما كثيرا، لكنني التزمت الصمت لأن والدي عصبي جدا. في اليوم التالي وبينما نحن نرتب البيت لم أستطع أن أتحمل القصص التي سمعتها عن معاملة أبي لتلك القطط. بدأنا نشك بأنه مسحور. كان مثلا يضعهم في غسالة الملابس لأنه يريدهم أن يستحموا، ويعاملهم بقسوة لأنه يرغب بتربيتهم. ففتحت الباب وأطلقت سراحهم. بعد يومين ذهبنا في رحلة إلى البحر للتخييم، ولم تكن هنالك إنارة في الطريق سوى ضوء السيارة. في الطريق رأيت قطة واقفة تنظر إلينا دون حراك، لم تختفي عن أنظاري حتى ابتعدنا. ثم ظهرت قطة أخرى مشابهة لها من جديد ترمقنا بنفس النظرة. عندها ارتعبت كثيرا وبدأت أرتجف وأدعو الله، فوجدت أن والدي تاه في الطريق. وبعد 4 ساعات وجدنا طريقا للخروج، ثم عدنا إلى البيت. في تلك الليلة ذهبت إلى الحمام فسمعت صوت قطة، لكنني تجاهلته، ثم ارتفع أكثر وأكثر حتى أصبح عاليا جدا، فهربت بسرعة من هناك وذهبت لأنام. وفي الصباح الباكر رويت لأختي وزوجة أبي ما حصل معي، ولم أعد أدخل الحمام إلا بمرافقة إحداهما. وبعدها بأيام ذهب جميع إخوتي لزيارة أحد أعمامي، وبقيت أنا في البيت. كان والدي منشغلا بالسيارة بالخارج، وزوجته بجانبه تشرب الشاي. فجأة شعرت برغبة قوية في النوم، ثم غفوت وأحسست أنني بين النوم واليقظة، فرأيت رجلا شفافا وبدأت أصرخ بقوة حتى حضرت زوجة أبي وسألتها هل سمعتني؟ لكنها أنكرت الأمر، فرفضت النوم ليلة أخرى في ذلك المنزل، ورجعت إلى بيتنا بنفس اليوم. بعد كل تلك الأحداث وعدت نفسي بأن لا أدخل ذلك البيت ما حييت. النهاية. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك.